السلام عليكم. في هذه الفقرة إن شاء الله غنكملو مجموعة غنكملو الآلات، نكملو الفقرة ديال الآلات. وصلنا الفقرة ديال مجموعة التعريف. إن شاء الله في هذه الحصة نبداو على بركة الله. نعطيكم بعض الخاصيات ديال مجموعة التعريف تاع الآلات. الآلات إكس، مجموعة التعريف تاعها إكس خاص تكون أكبر قطعا من الصفر، يعني زيرو مفتوح الإسلام فيه تعرف. إلا كانت عندكم ln u دو x، يعني ln دالة، بطبيعة الحال اش كديرو x تنتمي ل t دو f تكافئ x تنتمي ل t دو u، و u دو u خاص u دو x خاص تكون أكبر من صفر. x تنتمي ل t دو u، علاش؟ تقدر تكون في x، تقدر تكون في هاد الدالات، تقدر تكون كسر ناقة، يقدر يكون ln واحد على x، ln واحد على x أو كاري، يقدر يكون ln جذر x. علاش كنديرو هاد التالي؟ متفقين؟ تصنتو ليا دابا عطاك ln تاع u دو x الكل أو كاري، أولا ln القيمة المطلقة تاع u دو x. فهاد الحالة اش كديرو x تنتمي ل t دو f تكافئ x تنتمي ل t دو u، و u دو x تخالف الصفر. علاش درنا تخالف صفر بدرجة أكبر من أو تساوي صفر؟ علاش؟ حقاش أو كاري إلا كان وسطو سالب أو كاري كيحيد لك هداك السالب. متفقين؟ إلا كان بحال نعطيك مثال، بحال كانت ln إكس أس 2 الكل أس 2، ln ناقص واحد، كاين ln ناقص واحد أو كاري، ولكن ln صفر كاين ln صفر أو كاري، هو ln صفر كاين؟ لا، ln ناقص واحد أو كاري على طبيعة الحال هو ln واحد، يعني كاين من جميع الصور. شنو هي مجموعة التعريف؟ مجموعة التعريف هي مجموعة العناصر يعني الأعداد التي لها صورة بالدالة f. يعني كاينة صورة ناقص واحد هاي درناها، كاينة صورة ناقص جوج درنا ln ناقص جوج الكل أو كاري، غتجيني ln 4. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز بعض الأمثلة باش نحاول يمكن نشرح لكم. دابا غندوز لكم واحد التمرين بسيط باش نحاول يمكن نشرح لكم مجموعة التعريف. دابا نبداو واحد التمرين بسيط. دابا قال لك في التمرين حدد مجموعة التعريف الدول الآتية، الدول التالية، يعني بالفرنسي déterminer l'ensemble de définition des suites suivantes. عطيك اف دو اكس، عطيك اف دو اكس كتساوي ln ناقص اكس. اش كدير في هاد الحالة؟ كدير اكس تنتمي ل دي دو اف تكافئ شنو هو الشرط؟ ناقص اكس ما بداخل ln خصو يكون أكبر قطعا من الصفر، أي يعني إكس أصغر قطعا من الصفر، ومنه دي دو إف تساوي المجال مفتوح مولى في صفر مفتوح. بقات عندك قطعة إلين عمره ما كيكون داخل منو صفر. متفقين؟ دابا طاك إلين طاك إف دو إكس كتساوي دالة أخرى إلين واحد ناقص القيمة المطلقة تاع إكس. أش غدير؟ غدير إكس تنتمي لدي دو إف تكافئ واحد ناقص القيمة المطلقة تاع إكس أكبر من الصفر. يعني إيش؟ يعني ناقص القيمة المطلقة تاع إكس أكبر من ناقص واحد. يعني إيش؟ يعني القيمة المطلقة تاع إكس أصغر من واحد، وهذه كاينة القاعدة تاعها. إلا كانت القيمة المطلقة تاع إكس أصغر من ناقص واحد، يعني إكس محصورة بين ناقص واحد وواحد، يعني دي دو إف هي ناقص واحد محلول واحد محلول. متفقين ولا لا؟ هذه القيمة المطلقة تاع إكس أصغر من ناقص واحد. كاينة هذه القاعدة، يعني هي إكس محصورة بين واحد وناقص واحد. قاعدة هاي مجموعة التعريف تاعها. متفقين لحد دابا غندوزو مجموعة التعريف واحدة أخرى. عطاك المهم مسح السبور باش ندوز مجموعة التعريف واحدة أخرى. عطاك اف دو إكس تساوي ln إكس زائد واحد على ln إكس زائد ناقص جوج. كيفاش تحل هادي؟
غدير إكس تالي دي دو إف تكافئ ما بداخل ال خصو يكون موجب، يعني إكس زائد واحد أكبر من قطعا من الصفر، وإكس زائد جوج أكبر قطعا من الصفر. ها إكس ناقص جوج هادي سمحولي، ها من الشروط حققناهم، جوج شروط حققناهم، وباقي شرط آخر المقام كيخص يكون يخالف الصفر، يعني لن إكس ناقص جوج يخالف الصفر. ديما كتشوف ما بداخل لن كتشوفو الجذر وكتشوفو المقام، كتشوفو الكسر خط كسر. إلا كان عقل إلا كان عندكم لن كتشوفو ما بداخل لن، كان عندكم الكسر كتشوفو تحت من الكسر المقام خصو يخالف الصفر. إلا كان عندك جذر مربع، جذر مربع ديما موجب. المهم كملوا على بركة الله. علاش كتعطيك يعني إكس أكبر من ناقص واحد وإكس أكبر من اثنان. حلوا هاد المعادلة، هادي نعتبروا على نحلوا على شكل المعادلة، نعتبروا بحال اللي قلنا حنا على شكل المعادلة. يعني لن دو إكس ناقص جوج اش تخيل كتقول اشنو هو داك العدد اللي ندخل ليه لن وعطيني صفر، هو لن واحد ولا لن واحد ماشي هو صفر. متفقين لالا فهادو متفقين. شوفوا عقلوا واحد القاعدة، لن اكسبونونسيال اكس كيساوي اكس، لن مع الاكسبونونسيال كيمشي، ولا اكسبونونسيال لن اكس كيساوي تا هو اكس، يعني لن كيمشي مع الاكسبونونسيال. متفقين. دابا بغينا ندخل الاكسبونونسيال هنا الاكسبونونسيال هنا، لن غيطير غندخلو الاكسبونونسيال هنا والاكسبونونسيال هنا، كندير والو غندخلو الاكسبونونسيال هنا اكسبونونسيال هنا، هو الرمز ديال الاكسبونونسيال هو او اس ال اكس، يعني تولي او اس ال تاع هادي المهم انا نكتب لكم، ولكن عقلوا مره اخرى ما نكتب والو. غدير اكس اكبر من ناقص واحد واكس اكبر من اثنان، و اكسبونونسيال ديال ال اكس ناقص اثنان تخالف اكسبونونسيال ديال ال واحد. دخلت لنا الاكسبونونسيال الاطراف، الاكسبونونسيال كيطير ال هنا تبقى اكس ناقص جوج. هنا شنو عندنا؟ هنا شنو عندنا؟ نخليو بعدا كندير اكس اكبر من ناقص واحد واكس اكبر من اثنان، و هذا اش تبقى اكس ناقص اثنان تخالف واحد. اش غطير؟ تكافئ اكس اكبر من قطعا من ناقص واحد واكس اكبر قطعا من اثنان واكس تخالف واحد زائد جوج ثلاثة. دابا عندك اكس كبر من ناقص واحد، اكس كبر من جوج، اكس تخالف ثلاثة، يعني اش خاصك تلقى؟ خاصك تلقى التقاطع تاع هاد الأعداد. باش تلقى التقاطع عقل عندك هو غنقول كيفاش تلقى التقاطع. كتمثل المجال ناقص واحد بلس لانفيني بسيو زرق، ها هو مثلتو بماركور زرق، وكتقول المجال زوج بلس لانفيني خصنا نمثلو بماركور كحل. ها هو هنا كاين جوج بلس لانفيني، فين كيتقاطعو هاد الالوان اللون الكحل والزرق؟ كيتقاطعو في جوج بلس لانفيني. الوغ هادي كتعطيك اكس كبر من جوج، هادي كتعطيك اكس كبر من جوج حقاش كيتقاطعو في جوج بلس لانفيني. متفقين. دابا اش غدير؟ غدير تكافئ اكس، هاد المستقيم غديروه في الوسط اكبر من اثنان واكس تخالف ثلاثة. إلا بغينا نكتبو على شكل المجال غنديرو اثنان محلول نحيدو من ثلاثة، يعني ثلاثة اتحاد ثلاثة بلس لانفيني غتساوي شنو؟ كاين اللي كيدير كاين اللي مكيدخلش ليكسبونونسيال، كيقول غنحيد ال غيطير مع ال غتبقى اكس ناقص جوج كتساوي واحد. بحال متفقين لحد في المجموعة التالية هادي. متفقين. دابا ندوز لمجموعة التالية وحدة أخرى. دابا نمسح السبورة غنمسحها. المهم عقلوا على هاد الخاصيات هادي. غندوز للمجموعة التالية وحدة أخرى. عطيت اف دو اكس تساوي اف دو اكس تساوي واحد على اكس لن اكس. شنو هي؟ دي دو اكس تعني دي دو اف تكافئ
إكس إلين إكس إلين إكس. شنو هو الشرط تاعي؟ خاص تكون إكس إلين إكس تخالف الصفر، المقام خاصو يخالف الصفر، وإكس خاصو يكون أكبر من قطعة من الصفر. إكس ما بداخل إل خاصو يكون أكبر قطعة من الصفر. إكس إلين إكس تكون تخالف الصفر. متفقين؟ يعني اش غتعطيني دابا هادي؟ بحال قلتي هادي غتحل على شكل معادلة، عندك إكس إلين إكس تساوي صفر، يعني اش غتعطيك؟ هي إكس تساوي صفر يعني إكس تخالف صفر، أو إلين إكس تخالف صفر و إكس أكبر من الصفر. تقدر تحل هادي على شكل معادلة، يعني إكس بحال قلتي هادي رديتها كتساوي صفر، يعني إكس تخالف صفر بحال قلتي هادي بحال المعادلة، بحال المعادلة، يعني إكس تساوي صفر، إكس يعني بحال قلتي هادي تساوي درنا هادي تساوي صفر، اش غادينا؟ إكس تساوي صفر أو إلين إكس تساوي صفر. حنا عندنا تخالف حتى هي تخالف. متفقين؟ اش غدير؟ تكافئ إكس تخالف صفر أو كتقول شنو هو الصفر؟ اش غيعطيني؟ إلين اش؟ إلين واحد. إلين إكس كيخالف إلين واحد هو إكس أكبر قطعة من الصفر. كتقول تكافئ إكس تخالف الصفر أو إلين غيطير مع إلين كي قلت لكم إكس كيخالف واحد، إلين كيطير مع إلين. تقدر تدخل لي بحال دخلنا لي إكسبونونسيال، تقدر متدخلش لي الإكسبونونسيال بحال هو إكس أكبر قطعة من الصفر. متفقين؟ دابا بين قوسين هادي طابعتها باش نشرح لكم. شوف هادو غديروها في الوسط بين قوسين باش نشرح لكم. عندك إكس تخالف صفر أو إكس تخالف واحد هو تقاطع ما بين إكس كبر من صفر. عندك هنا إكس تخالف صفر و إكس أكبر قطعة من الصفر، اش غيعطي؟ هي إكس أكبر قطعة من الصفر. وعندك إكس تخالف واحد، يعني شنو مجموعة التالي في نظركم؟ شنو مجموعة التالي في نظركم؟ كاينه غير يقول لي الزيرو محلول لحقاش عندي أو تساوي زيرو بلس لانفيني، زيرو بلس لانفيني، وفين نسيت هاد واحد خاصك تضيفو. هادشي اش غدير؟ زيرو واحد اتحاد واحد بلس لانفيني، خاصك تخرج الواحد أو خرج من المجموعة التالية. متفقين لحد دابا فين؟ متفقين؟ اش كتقول؟ كتقول دابا عندي إكس كبر من زيرو، يعني المدير هو زيرو بلس لانفيني، إكس تخالف صفر، ها الزيرو محلول أصلا، يعني إكس تخالف صفر، إكس تخالف واحد، يعني خصني نخرج واحد لواحد، باش تخرجو غندير زيرو واحد كيحل واحد بلس لانفيني. متفقين لحد دابا معايا في السؤال، في التمرين في الدالة؟ متفقين؟ دابا غندوزو للدالة الأخرى. عطيتك إف دو إكس تساوي إلين القيمة المطلقة إكس زائد جوج على إكس ناقص واحد. عطيتك هاد هادي اللي عطيتك. دير اف فاش قلنا دير اف؟ قلت لكم قبيله كاين إلين القيمة المطلقة، غدير إكس تساوي دير اف تكافئ إكس زائد جوج على إكس ناقص واحد تخالف صفر. قلتها لكم بويا ولا؟ قلتها بويا. قلت لك إلا كانت القيمة المطلقة كتشد ما بين داخل القيمة المطلقة خاص يخالف الزيرو. عقلوا عليه. وباقي شرط آخر، المقام خاصو يخالف الصفر. عاوتاني متفقين؟ المقام ديال الدالة ها هو، والدالة ما بين داخل إلين تخالف الصفر. متفقين؟ يعني هي اش غتعطيك؟ يعني هي إكس ناقص زائد جوج تخالف صفر، بحال اللي قلت هاد إكس ناقص واحد غتطلع الفوق غتولي صفر، إكس ناقص واحد هي صفر، بحال كي قلت تولي صفر عامل إكس ناقص واحد اللي هي صفر. ولا تقدر دير بما أن هادي تخالف صفر، بما أن هادي تخالف صفر يعني بحال بقات هادي كتساوي صفر، بحال كتقول هادي غنردها على شكل معادلة، هادي ردها على شكل معادلة باش تحاول كنفهمها. كتقول دابا هادي عندي كتخالف الصفر، دابا فين غتبقى تساوي صفر؟ هادي. متفقين؟ ولا طريقة أخرى تقدر دير، إلا بغيتي تحول على شكل معادلة، إلا بغيتي تحول بغيتي دير أنك كتساوي صفر، غتقول هادي نطلع الفوق، غادي بحال قلت جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، غادي تطلع الفوق إكس ناقص واحد بزيرو هي زيرو. متفقين؟
إكس يخالف واحد، يعني إكس يخالف ناقص 2 وإكس يخالف واحد. المجموعة الثالثة لنا هي ار بريفي محرومة من ناقص جوج وواحد. بصح دابا صبروا باش نكمل لكم هنا. شنو هي مجموعة ار محرومة من ناقص جوج واحد؟ يعني هي مجال موان لانفيني موان دو محلول موان دو واحد محلول اتحاد واحد محلول بليس لانفيني. بحال قلتي خدتي مجموعة ار كاملة خرجتي من ناقص جوج والواحد، هاي محرومة من ناقص جوج وواحد. متفقين لحد دابا في هاد المجموعة الثانية؟ متفقين. دابا غندوزو للدالة الأخرى. عطاك اف دو اكس تساوي واحد على واحد ناقص ان اكس. اش دير؟ اكس تنتمي لدي دو اف تكافئ المقام خاصو يكون كيخالف الصفر و اكس اكبر قطعا من الصفر ما بداخل ال و متفقين. دابا هادي شفنا تصيفط لواحد غتصيفطو للطرف الاخر، غتكافئ لك بلي ال اكس ناقص ال هادي ناقص ال اكس تخالف ناقص واحد و اكس اكبر قطعا من الصفر تكافئ ال اكس تخالف واحد و اكس اكبر قطعا من الصفر. اش كتقول؟ كتقول دابا انا خاصني شي الين تاع شي حاجه تعطيني واحد. قلت كتب لكم في القاعده الين او شحال هو واحد، يعني غتدخل هاد واحد ترومبلاسي في الين او، يعني غتولي الين اكس تخالف الين او و اكس اكبر قطعا من الصفر. الين غير كيما الين غتبقى اكس تخالف او و اكس اكبر قطعا من الصفر. الو لونسومبل دي ديفينيسيون دي دو اف راه هي زيرو مفتوح او اتحاد او بليس لانفيني. هانت ساليت مجموعة الثالثة. متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوزو لحالة أخرى. دابا عطاك اف دو اكس تساوي راسين واحد ناقص الين اكس. اش دير فيه؟ غدير اكس تساوي دي دو اف تكافئ واحد ناقص الين اكس اكبر من او تساوي صفر و اكس اكبر قطعا من الصفر ما بداخل الين. متفقين. هذا اش غتعطيك؟ يعني غتكافئ لك باللي تصنتولي هاد المتراجحة كتقول خصني نحلها. غانا ان شاء الله ندوزو المتراجحات غنوريكم كيفاش نحلو المتراجح. تصنتولي اش كتقول؟ تصنتو هادي كاين اللي غيدير لها ناقص الين اكس اكبر من او تساوي ناقص واحد. الواحد غيصيفطو للطرف الاخر، الناقص غطير مع الناقص. اش غتبقى؟ غتبقى الين اكس اصغر من او تساوي واحد. غنقول اشنو هو الين تاع شي حاجه تعطيني واحد. قال لي الين او بحال قلنا قويه. الو غادي واحد غيبقى هو اكس طبيعتها اكبر قطعا من الصفر و اكس اكبر قطعا من الصفر. هذه الين اكس اصغر من او تساوي اش؟ هاد واحد هي الين او و اكس اكبر قطعا من الصفر. ان غيتختزم ان غتبقى اكس اصغر من او تساوي او و اكس اكبر قطعا من الصفر. صافي مزيان. شنو هو هي التقاطع. غتشد المجال. سمحوا لي شنو هي او اكس اصغر من او؟ يعني من او تنمو لانفيني. اشنا هي اكس كبر من زيرو، يعني من زيرو حتى بليس لانفيني. فين كيتقاطعو؟ كيتقاطعو في الزيرو وفي او. يعني غدير دي دو اف تساوي الزيرو كيكون قطعا محلول او مغلوق. متفقين.
دابا بما اننا باقي واصلين لنا نقول لكم واحد الملحوظه مهمه. صنتوا لي كاين اللي غيقول غندير جدول الاشارات هذا، اش نوريكم كندير جدول الاشارات هذا. صنتوا لي هذه قاعده خذوا. صنتوا غنقول لكم قاعده ملي تكون عندكم الفا الين بيتا اكس زائد غاما تاع المعادله راه هي الفا بيتا. ملي تكون عندك عاوتاني الفا اكسبونونسيال اس بيتا اكس زائد غاما، هذيك الاكسبونونسيال كتكون ديما هي الفا بيتا. متفقين؟ انا نشرح لكم في هذا المثال، مساحه الصبور نشرح لكم في هذا المثال. دابا بحال دابا بغيت تحل هاد المتراشحه، غدير لها جدول الاشاره في الوسيله، غتحول على شكل المعادله واحد ناقص الين اكس يساوي صفر تكافي الين اكس يساوي واحد، هذا صفر حتى الطرف الاخر، تكافي اكس يساوي هانتوما صنتو لي درنا كتقول واحد تتساوي الين اكس، كتقول شنو هو واحد الين تاع شي حاجه تعطيني واحد، حقاش الين قاعده الين كتساوي الين بي غتعطيك كتساوي بي، كتقول شنو هو الين تاع شي حاجه تعطيني واحد هو الين كتكتب الين تساوي الين اكس، الين غنمشي مع الاكس يعني اكس كيساوي حنا لقينا الحلول. غنتصل جدول الاشاره اكس واحد ناقص الين اكس كدير من تساوي زيرو. هنا اش كتكتبوا المجال المولفيني بليس لافيني بطبيعه الحال، ولا كانت عندك الحساب دي دو اف، الا كانت عندك زيرو غدير الزيرو بطبيعه الحال. كلشي غتشوف الحساب دي دو اف انا كنقول متفقين. دابا تصنتو مزيان دابا غتشوف الحساب دي دو اف وتصنتو لي دابا مزيان. دابا بين زيرو بليس لافيني اش كتقول خاصها تكون اشاره واش قلنا حنا راه هي الفا في بيتا، يعني الفا لا فين هي الفا بحال عندك واحد ناقص الين اكس، الفا راه هو المعامل اللي حدا الين يعني ناقص واحد، وبيتا هو المعامل اللي حدا الاكس اللي هو واحد، ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد. كي دايره سالبه ولا موجبه؟ سالبه، هنا كدير اشاره ناقص ناقص اشاره زائد. الا كانت عندك بحال هادي هي الفا بيتا ديما هي الفا بيتا بحال هاد المثال هذا كيقول هادي ناقص واحد، الفا هي ناقص واحد ديما هي اللي كتشوف ديك المعامل اللي مضارب حدا ال هو ناقص واحد، وبيتا كتشوفوا ديك المعامل اللي حدا الاكس يعني حدا اكس حدا واحد هي واحد ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد، كدير لها اشاره نعكس اشارتها. تما حتى دابا تكونوا فهمتوا هاد القاعده القاعده قيدوا عندكم كملحوظه. متفقين؟ هاد القاعده بين اغلبيه الاسئله ما غيقولوهاش ليكم. متفقين؟ دابا غندوزو نكملوا. دابا نكملوا مجموعه التعريف. فين كنا وصلنا لهاي اف دو اكس يساوي اف دو اكس يساوي جذر الين او كاري اكس ناقص الين اكس. هادي اش غدير فيه؟ غدير اكس تاني دي دو اف تكافي خاص تكون الين او كاري اكس ناقص الين اكس اكبر من او يساوي صفر، و اكس اكبر من او اكبر قطعا من صفر حقاش هي بداخل الين. متفقين؟ دابا هادي خاصك تحل هاد المتراجعه، خاصك تحل اش كتقول. اجي نعمل الين هي الين اكس عامل الين اكس ناقص واحد اكبر من او تساوي صفر، و اكس اكبر قطعا من صفر. هادي خاصك تحل دير لها جدول الاشاره تاعها. كتقول اجي سمحوا لي فكرتوني سمحوا لي جدول الاشاره تاع الين هو كتبوا لكم عقلوا عليه اكس زيرو واحد الين اكس بين زيرو واحد الين كيكون سالب، بين واحد بلس لانفيني الين كيكون موجب. عقلوا على هاد القاعده هادي، عقلوا على جدول الاشاره تاع الين بين زيرو واحد كيكون الين سالب، بين واحد بلس لانفيني كيكون الين موجب. متفق؟
ها الجدول ديال ال، نديرو جدول الاشاره تاعي ال اكس ناقص واحد. قبل خاصنا نشوفو هادي فاش كتنعدل المعادله ال اكس ناقص واحد. قبل خاصنا نشوفو هاد المعادله فاش كتنعدل. شوف فاش كتنعدل غدير ال اكس ناقص واحد تساوي صفر فاش كتنعدل، يعني ال اكس تساوي واحد، هاد الواحد صافي للطرف الاخر، يعني ال اكس تساوي كتقول شنو هو ال تاع الشعريه عطيني واحد هو ال او، كتقول اكس تساوي او. حتى جبتيها ملي جبت لنا دابا الحل او كتقول او فين غيجي لنا او، لحقاش او الا حسبتوه في كالكيل غيجيك هو 2.73. هنا غدير لنا كي كتساوي صفر، هنا غدير خط، هنا غتبقى موجبه، هنا غدير اشاره ا، هنا غتبقى اشاره ا. اش قلت لكم؟ ا هي الفا بيتا، الفا شحال؟ ها هي واحد هي المعامل حدا الالف، وبيتا هي المعامل حدا الاكس. المعامل حدا الاكس هو واحد، يعني ا هي واحد، هاي يعني ا هي واحد في واحد هو واحد، بحال كتقول عندك واحد الين واحد اكس. ا خرج لي بوزيتيف، لان بوزيتيف نيجاتيف غتسد لنا خط ودير نيجاتيف. متفقين لحد الفيد؟ متفقين. دابا غنكملو الجدول، غتولي ال اكس ديرو ال اكس عامل ال اكس ناقص واحد، ها هو الطابق بحال هنا زيرو بليس شحال بليس مع الموان، موان في موان بليس زيرو في عدد زيرو، عدد زيرو زيرو. إذا فين مجموعة الحلول تاع المتراجح هادي هي زيرو واحد او بليس لافين الوغ ديد اف ديد اف هي الزيرو بطبيعة الحال محلول، لحقاش عندك اكس اكبر قطع عندك قطعا من الزيرو. هادشي غدير منه واحد الشرط، واحد الخط، يعني الصفر ما كاينش، الصفر ما كاينش الصورة تاعو. واش خطوطة كنديرو في جدول الإشارة تاع الالي، يعني الصفر ما غنلقاوش الصورة تاعو. عقل المهم انا نعاود نرسم لكم الجدول ديال الالين. شوف الجدول الإشارة ديال الالين هو اكس الين اكس زيرو كديرو خط، واحد كيساوي زيرو كدير هنا بليس هنا موان، هنا كدير بليس لانفيني، كدير هنا خط ولا خطوطه، لحقاش صورة الصفر اللي ما كايناش. متفقين لحد دابا فين؟ هاي كدير اما خط اما خطوطه، يعني الصفر واحد كي غيكون مغلوق عندك او تساوي اتحاد او مغلوق بليس لانفيني، لحقاش عندك فيه او تساوي متراجحه. متفقين لحد دابا ندوز لواحد المتراجح اخرى، بقاو لينا دابا واحد جوج متراجحات تندوزو ليهم دابا ندوزو لواحد المتراجح اخرى. عطاك اف دو اكس تساوي ال اكس كاري ناقص 3 اكس زائد 2. عطاك هادي اش غتقول فيها؟ غتقول اكس تساوي دي دو اف تو كيف من الداخل ال كيخص يكون اكبر قطعه من الصفر. هذه غتحل باش غدير لها جدول الاشاره تاعها، غدير لها جدول الاشاره تاعها هذه باش تحل بالدلتا. غدير الدلتا كيساوي بي او كاري ناقص 4 اصل، كلشي كيعرف يكون دلتا هي ناقص 3 او كاري هي 9 ناقص 4 في 1 في 2 هي تساوي ناقص 8 كتساوي 1. دلتا خرج دابا موجب، اذا المعادله عندها شي حلول هما اكس واحد كيساوي ناقص بي ناقص ديال دلتا على جوج ا. فين ناقص بي؟ ناقص 3 هي 3 ناقص ديال واحد هي 1 على جوج هي 2 على 2 هي 1. اكس 2 شحال كيساوي
ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج أ، اللي هي 3 زائد 1 على جوج، اللي هي 4 على جوج، اللي هو جوج. دابا غدير جدول الإشارة تاع هاد المعادلة. المهم نمسح باش ندير جدول الإشارة تاع هاد المعادلة. غدير هنا إكس، هنا إكس أو كاري ناقص 3 إكس زائد جوج. غتحط المجال موان لانفيني بليس لانفيني، غتحط المجال بصفة عامة. هنا واحد، هنا جوج، هنا كتساوي صفر، كتساوي صفر، هنا إشارة أ، هنا عكس إشارة أ بليس بليس. فين كاين الموجب أكبر أو تساوي؟ كاينة في هادي وفي هادي. ألوغ دير إف اش غتساوي؟ هي موان لانفيني واحد، واحد طبيعة الحال محلول، لحقاش عندك قطعا اتحاد محلول بليس لانفيني. غتسالي ديال المحلول متفقين. دابا غندوزو لواحد العملية الأخيرة بقا كيكون فيها. إن شاء الله مع الوقت غنوليو نديرو مجموعة تالي وحدين أخرين إن شاء الله. ولكن المجموعة التالي بارك عليكم هاد الأمثلة هادو. إن شاء الله راني غنديرو دراسة الدول غنكونو فيهم أسئلة بحال هكا ديال المجموعة التالية. بقاتنا الآخر المجموعة التالية. عطاك إف دو إكس تساوي إلين إكس زائد ناقص واحد زائد إلين جوج ناقص إكس. اش تكتب؟ إكس تنتمي لدال إف تكافئ إكس ناقص واحد أكبر من قطعا من الصفر، وإكس و اثنان ناقص إكس أكبر قطعا من الصفر، يعني إكس أكبر قطعا من واحد و ناقص إكس أكبر قطعا من ناقص اثنان، يعني إكس أصغر من اثنان و إكس أكبر من واحد. شوف الناقص غتختلف مع الناقص والقوس غيتغير، معروف هادي. بغيتي دابا الاتحاد اش غدير؟ غدير واحد بليس لانفيني بالسلوك، ضرب بالسلوك بحالها هو، والمجال موال إكس صغر من جوج، يعني المجال موال لانفيني جوج. هاي هي جوج إكس صغر من جوج، هاي إكس صغر من جوج. فين كيتقاطعو؟ كيتقاطعو في المجال واحد جوج، يعني دير إف راه هي عندك قطعا واحد محلول جوج محلول، لحقاش عندك واحد قطعا وجوج قطعا. المهم نتمنىو لحد دابا تكونوا فهمتوا معنا في هذه المعادلات. ان شاء الله هكذا قد اكتفينا من هذه الفقره ديال المعادلات. الحصه المقبله غندوزو هكذا، الحصه المقبله ان شاء الله غندوزو المعادلات والمتراجعات. نتمنىو لحد دابا تكونوا فهمتوا هذه الفقره ديال المجموعه التاليه، هذه الفقره ديال المجموعه التاليه. ان شاء الله في الحصه المقبله غندوزو الفقره ديال المعادلات والمتراجعات ان شاء الله.